على امتداد تاريخ كرة القدم الإفريقية، تبقى مواجهة المنتخب المغربي ومنتخب نيجيريا واحدة من أقوى وأشهر المواجهات في القارة السمراء. وهذا الشيء اللي غادي نراه في هذا المقطع. غادي نتحدث على تاريخ المواجهات بين المنتخب الوطني المغربي ومنتخب نيجيريا. خلي معك واحد لايك وابوني وندخلوا في العمر. البداية كانت في سنة 1976 في نهائيات كأس أفريقيا، حين التقى المنتخبين مرتين. المرة الأولى في دور المجموعات حقق المنتخب الوطني المغربي فوزا كبيرا ب3 أهداف مقابل هدف واحد في مباراة كانت رسالة قوية لباقي المنافسين. وبعدها بأيام التقوا في نفس السنة، جدد أسود الأطلس تفوقهم وفازوا على منتخب نيجيريا بنتيجة 2-0 في تاريخهم، نحو تتويج باللقب الإفريقي الوحيد في تاريخ الكرة الوطنية المغربية. بعد 4 سنوات وفي كأس أفريقيا 1980 جاء الرد النيجيري، حيث فازت نيجيريا على المغرب بهدف دون مقابل في مباراة ابتسمت بالقوة والالتحامات القوية بين المنتخبين. ثم نصل إلى كأس أفريقيا 1983 حين التقى المنتخبين مرتين، وانتهت المباراتين بالتعادل السلبي في اللقاءين، ما عكس تكافؤ الكبير بين الطرفين في تلك المرحلة. وفي سنة 1996 ضمن بطولة كأس الملك حسن الثاني تفوقت نيجيريا على المغرب بهدفين دون رد في مباراة ودية، لكنها حملت طابعا تنافسيا قويا. نصل بعدها إلى كأس أفريقيا 2000 حيث تمكن منتخب نيجيريا من الفوز على المنتخب الوطني المغربي بنتيجة 2-0 ليؤكد حضورهم القوي في مطلع الألفية. لكن المغرب عاد بقوة سنة 2004 في كأس أفريقيا في تونس، وفي 27 يناير بالضبط حقق أسود الأطلس فوزا مهما بهدف دون مقابل في دور المجموعات في بطولة وصل فيها المنتخب الوطني المغربي إلى نهائي البطولة. أما آخر مواجهة بارزة بين المنتخبين كانت 2018 في نهائي كأس أفريقيا للمحليات، حيث قدم المنتخب الوطني المغربي عرضا تاريخيا وفاز على نيجيريا ب4 أهداف دون مقابل ليتوج باللقب الإفريقي أمام جماهيره. وهكذا يظهر التاريخ مواجهة المغرب ونيجيريا كتاريخ مليء بالتقلبات، تفوق مغربي في البدايات، سيطرة نيجيرية في فترات لاحقة، ثم العودة القوية لأسود الأطلس في السنوات الأخيرة. المواجهة القادمة في دور النصف النهائي من أعرق البطولات الإفريقية كان 2025 كأفضل نسخة في هذا البطولة. المنتخب المغربي وجها لوجه مع نيجيريا، ونتمنى التوفيق للمنتخب الوطني المغربي. جواد بدر، إلى اللقاء.